كل يوم نصيحة جديدة، كل يوم هضامة جديدة. خلوني أنا وياكم نستقبل اليوم حسن فناش. نحن جايين جاي اعمل دعاية انا او جاي عرس؟ لا جايين نعمل دعاية. زفه وما زفه بس ولا سماغ. من هو؟ هذا جوجو كلو. اي غابه جايبين؟ تعال تعال شوي شوي عليه. ايه خليه بعقلته. شو بتخبرنا عن حالك؟ حضر لنا شيء لرمضان؟ ايه شيء قوي. ايه ايه رقصة الشيكاغو. طيب شو ضلك ورايا هيك هلا؟ شو بتحب الالعاب؟ شو عندك فوبيا؟ شو الوضع مع الدريم بارك؟ عندي فوبيا من العلالة. من العلالة؟ ايه. شو ها؟ اي لغة هي بس فهميني؟ لغة نفهم عليها. لغة ال clown اللي جاي منها. بتدرب؟ تحمل dumbbells او بامبرز؟ طيب حنجرب اول شيء هيدي. ايوه هي بتركب بالسيارات بس نعمل هيك مثل ما شايفه. okay okay. بس هذا هو معنا هيك؟ هيدا غصب هو يعني اساس الدعاية؟ ايه. شو شو يلا صح. نحن نجربها؟ ايه. شو الوضع انت وياها؟ صار زمان مش طالع بهيك العاب والله. امرك لله اليوم. شو العبراني صار. شو هالنموذج هون؟ عبراني صار. عمل له عمل له. تزبط عليه على فكرة، تلبقوا لبعض. تعال بدنا نجرب، تفضل. okay يلا. ها بده يطلع حدا؟ او انا او انا انا اللي بدي اطلع حدا. انت بتطلع حدا ولا بدك اياه هو حدا؟ لا مثل ما بدك، ما بعرف. او لحالي. لحالك؟ okay خلص. شو؟ لحالك. okay انا بطلع معه، انت اطلع لحالك. واذا عينك مش على فكرة. ان شاء الله بتوقع فيك. والله عم بقلبك ما اسمكك. طيب يلا لا لا نهديها لانه هي بتميل. انتبه انتبه. بدك تطلعي معي؟ ايه. okay. هو ها طبيعي؟ لا منه طبيعي. هو لازم يكون اهبل. لا. ها؟ هو لازم يكون اهبل، بس هو اهبل. اها. يعني هو اهبل. دعاية او سمة بدن ها. ايوه. يا. ايوه. ready؟ يلا. أنا تحية لقلك. أنا لقلك. شو عمل هذا؟ بزق أو شو عمل؟ تعال بس لفهمك شغلة، تعال تعال شوي، تعال تعال شوي، تعال. عم نرشط مية أهبل، ها؟ عمين عمين عمين، ولا هبل ولا أهبل. شو بعمل معه؟ يلا تعال من هون. من وين؟ من هون. بيضل ورانا هذا، بقتله، لك والله بقتله. يلا كيفك بالسواقة؟ ما روق ما تبللت. الله يصبرك يا رب. okay يلا حنجرب السواقة نحن وياك. تعال شوي، تعال تعال شوي. والله بيطلع ولد صغير بيتهمونا فيه. ايه انا اهبل بس ما عادش تقرب صوبي. يلا وين؟ هون. يلا تعال. الله يصبرك يا روح. هلا شوف حسن فناش كيف بالسواقة. يلا وين اي سيارة؟ يلا. ايوه. فكرني انا، فكرني انا، تخيل يا اهبل. عم بقلب شو جايبين لي؟ ليكي خدي مصاري وبدك اعمل دعاية. لا لا يا خيي خلص. لا لا خلص وعد، ما بقى حيعمل لك شيء، وعد. خلص كرامتي كرامتي يلا. يا عمي يا عمي ما اشتغل في حياتك، خلص روق شوي. شو هالعلقة هيك؟ يا ايه يلا روح. تفه. يلا. شو هالمجرور اللي جايبينه؟ عن جد كثير زاد اليوم. اقسم بالله بعد شغله وحده بقتلك. اوعى تقرب، اقسم بالله بقتلك، رح اذيك. ها؟ هون. ها؟ ما رح تلوم الا نفسك، حط حد كمان يا زلمة. ليك. ليك. قل له يبرمها خفيف لانه بيستفرغ. قل له. لك حل عني يا زلمة. لك لك خلص بلا هبلك يا زلمة، خلص. باي باي. لا بس لا بس يقطع خبرك عم بقلبك. لا بس. خلص ولا لا خلص. بس لك بس عم بقلبك انا ماني كسر هلا بس. لك بس لك ابعد عني. لك بس عم بقلبك. لك بس عم بقلبك شو هيدا؟ خلص خلص ماما. لك بس انا بياكلوا. لك الهوا بقلبك هلا فرجيك. لك بس بس لك بدي كسره هلا. ابعد عني. طيب انا بفرجيك. لك بس تعال فكها فكها من بعد عمرك فكها لهون. وقف تصوير، وقف وقف تصوير، فكها لهي يا زلمة. لك خلص ما عادش تصور خلص. انتوا لمتوا حالكم هلا هلا بتشوفوا. فكها لهي. الله يسامحك. لحظة، وجهي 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 وجهي. صار لك ساعة بحث انت، صار لك ساعة. لحظة لحظة حيوان. كيمو ابعد انت هلا، ابعد. يلا يا اسعاف. شيلوا شيلوا. انت منيح؟ انت منيح؟ انت منيح؟ جيبوا الاسعاف! يا كيمو! يلا وين الاسعاف؟ كيمو انت معي؟ كيمو انت منيح؟ كيمو عم تسمعني؟ كيمو؟ بعد له بعد له هيك، بعد له هيك اوقات. لا يلا يلا خلص. كيمو. الله يلعن مزحتك، الله يلعن مزحتك. هيدا مزح. وين سعيد؟ فيق فيق فيق. واو عمو قوم فيق، الله يلعن هالمزح كلب. فيق، ليش كل سنة بتعملوا هيك؟ قوم فيق قوم. الو اثنين. قوم. واو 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 واو. كليكو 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 كليكو. الله يلعن مزح. واحد اثنين يلا. ابعد. وين سعيد؟ ما في اكثر من حدا يطلع معه.